عفاف شعيب تكشف سر خلافها مع الفنان القدير والراحل أحمد زكي أثناء الحج. قلت له اقرأ قرآن، رفض وقال لي أنا شيطان. إليكم التفاصيل لتلك القصة المؤثرة. كشفت الفنانة القديرة عفاف شعيب سر خلافها مع الفنان الراحل أحمد زكي رحمة الله عليه، مشيرة إلى أن هذا كان خلال الحج، وجاء ذلك خلال استضافتها في برنامج واحد من الناس تقديم الإعلامي عمرو الليثي عبر قناة الحياة موضحة. في ناس وقعت بيني وبين أحمد زكي في الحج بعد ما أقنعته يحج علشان ربنا يرضى عليه، فلقيت في ناس وسوسوا له وقالوا له خليك قاعد في الأوتيل، وأنا قلت له لازم تروح علشان تقرأ قرآن. قال لي طيب. وفجأة واحنا قاعدين لقيته بيصرخ في وشي، قال لي مش رايح معاكم. قلت له انت حر، دي مناسك لازم تلتزم بيها. اتاري في ناس قالوا سيبك منها، ده كلامها ملوش لازمة. وفي نفس الوقت في حد قال لي انه ما قرأش قرآن في عرفة، فقلت له ليه بس يا احمد ما قرأتش قرآن؟ قال لي أنا شيطان من الشياطين وبكى. قلت له إيه الأسلوب ده؟ وقلت له اوعى تكلمني، ورحت أوضتي وقلت خلاص مش هكلمه. وجالي البيت من غير ما يتصل وقال لي بصي انت جوهرة غير كل الناس. كما كشفت عفاف شعيب عن الأيام الأخيرة في حياة أحمد زكي قائلة قبل تعبه جالي البيت وقال لي هعمل حليم. قلت له عارف انك بتحبه بس بلاش والنبي، لاني حسيت انها نهايته. سألني ليه؟ قلت له دي نهايتك. وقلت له اسمع الكلام، لكنه أصر. وبعد الفيلم تعب ودخل المستشفى وبقى يسأل عليا، وكل ما اروح الاقي ناس ملهاش لازمة وهو ما كانش بيحبهم. قال لي فضيلي الأوضة لو سمحتي، وهم فرضين نفسهم عليا وأنا مش بحبهم. وعن يوم وفاته قالت كنت في اليمن لما مات وكان معايا أخويا، لقيته بيقول لي هقول لك خبر صعب جدا جدا يا عفاف، وما كنتش مصدقه. وبعدها لقيت تليفون اليمن بيذيع وعملوا عزا في الأوتيل اللي كنت مقيمة فيه. ومرضفة ومتابعة أحمد زكي كان بيصعب عليا لأنه كان طيب جدا جدا، وناس كتيرة كانت بتكرهه. وفي أستاذ من الأساتذة الكبار لما شافه في معهد فنون مسرحية في سنة أولى قال له أنت جاي تعمل إيه هنا يا ولد؟ وتهبب إيه؟ روح اشتغل في أي ورشة. كان ياخد بعضه ويقعد على جنب عيط، ولمحته كذا مرة، ولما راقبته لقيته غلبان وطول الوقت قاعد لوحده ومحدش بيكلمه خالص، وصعب عليا أوي.